زيارة حبيب بن مظاهر الأسدي. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين ولفاطمة الزهراء والحسن والحسين. أشهد أنك جاهدت في سبيل الله ونصرت الحسين ابن بنت رسول الله، وواسيت بنفسك وبذلت مهجتك، فعليك من الله السلام التام. السلام عليك أيها القمر الزاهر، السلام عليك يا حبيب ابن مظاهر الأسدي، ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.